سلام كمي تخونو زخبركم سمعتنا ازي حرياكم حريا بوستين الومينا بزحرنا يوم علتاو زيناتات حريا بوست خنسقر أبي درو كوينات زكايد قوباء حبرة أفريقيا غزيل اللهم عطوق زنبرا كل تتوعيو بدرجة كلل كتتاوج اللهم إثيوبيا علم لخميدي عقيدام جنرال صادقان من قست فيدرال عنقافي أيكونن لهم زخبركم سمعتنا نابز زرزراتهم كنسقر جنرال صادقان منغست فيدرال عنقافي أيكونن لهم حدا كابتوم أبقي زمريحنت جيتاتشو ردا مختل بريزيدنت زنبرة دحري وسانة كورن لعلي كورن سراويت حوحات أب فيدرال عقبا كم زحاتة تزنقرلو جنرال صادقان تفنقلت معراب تقراين من ملاس منغست فيدرال أعنكفو أي فلتن كبل تزاريبهم ملختي جنرال صادقان نتي منغستي إثيوبيا مشاركتو عدي موزحازو بحق منغستي زفلت مريت رست تقراي نسو بزوافرم عطوقات كم حدر بمقبار زخونة تقراوي تكز كيساقر بروتو عميرو عاقي تحيزولو منغستي إثيوبيا عنقافي أيكونن مبالو نبوزحات تقارو زغوت عخوين اللهم حوحات ولا قوات فناغلتي كم متحاجة بوليتيكاي تكملهم كم زلو زقلس انتغونه منغستي فيدرالي ترفدو زي حقوين عطوقات كفرسن تفنغلتي كملسن معالتاوي كاب معراب تقراي توسختي تقارو يمزابل كمزلو يقلسن نبر لعلويت مريحنة كريا إبراهيم بوغنا منغستي إثيوبيا بلعل التقراي حقي كخبر كم تسوعتي ذكر منغستي إثيوبيا لكع قمتي أبا 2013 كدمي كوينات مجمارو بميدياتاتو مقابرياتات زخونو تقارو أسلفو زكايدو زنبرا بروبوغاندا لمون بتمساسالي أكال نايتي كي جمر أبتشاف بسيح زلو كوينات سفيح بروبوغاندا يسالت كم زلو يحبر عبدالرو كوينات زكايد قبائي حبرة أفريقيا قلسيل اللهم عبدالرو أمانغو فيدرال منغستن تقراين كولع تقاريب زلو دكسي كوينات زكايد مبل سالسان شعاتن قبائي حبرة أفريقيا قلسيل اللهم يتحبرت نزحالفو حد عامت بريزيدنت نايت حبرت كوينو زغلغل بريزيدنت أنغولا جانوا أمانيل نزحادش بريزيدنت كل تشحن عيسران شدشتن كوينو زي تمزز بريزيدنت بروندي إيفارست رخكب أساليت اللهم حبرة أفريقيا مرحتي هاجرات حبرة أفريقيا تسادفتي مرحتي هاجرات عالم نتي أبا زوبا قرن أفريقيا بفلاي دما أبا مونغو مرحنة منغسي إثيوبيا تقراينا تسالالي زلو دمنا كوينات عملكيتون كزاتيو تسبيتي قبار اتي دحرو علي بريتوريا نحنا كلاتنا إثيوبياويانينا مونغو نيا أيد لينان بعلنا كنودو ينازبله أبو منبر حوحات دكتور دبرتسيون قبر ميكائيل لومي تقلبيتو ناب أبو منبر حبرة أفريقيا مرحتي من قستاتن لهلو كنتات تقراي هلسوس فتاحك ولو زسوع دبداب بكم صحافي فلاتن دكتور دبرتسيون قبر ميكائيل قبائي حبرة أفريقيا أبو تقراي زلو دبنا كوينات فولي تقرات كهولون كم زلوم حدشتي مكرروات سراويت وطرن أبلع على تقراي عنكفتي سلام كبابينا يقولون له إلو كم زفلتا يذكر اتي أبز حلف جون السايداوي كوينات تقعي منغست فيدرال كوينو نتي قولو عقبانات كوينات حق مخبار إلو زي قلتو حبرة أفريقيا حج وننتخونا زي تفلي فتح كم إيو تباهيلو تسميت كم زي يقبر يقل لازم عطوق زنبرا كل تتسويعو بدرجة كلل كتتعويجو كوميشن بوليس كلل أوروميا بستفلا لي قطامي كابسرح تقليلهم زصنحو نبرات عطوقات كلهم تمليسهم كتنبرو تتسويع لهم بدرجة كلل ون كتتزمسل أواج أويج لهم اتي حديث سوعيد كلل أوروميا أقدمهم أولات فولي حيلي أولات بوليس فولي حالوان ملشان زنبرو كلهم أوجت حدا سمون نبيت إيو قريبهم كملكتو عزيز اللهم منغسي إثيوبيا أبتي مس كللاتم حرا أوروميان بينشانغول غموزن ناي دبيان متقعتي سراويتو قداي موتن ممراخن يخونو كم زلو يفلاتن إزي حديث ساوعيد كتتكا نبتي أبز تفرالي كفالات تهاجر زكايدو زلو كوينات يخون مس تقراي كايدو وطينو
ከም ዘሎ ዝንገር ሓድሽ ኩናት ከም ማልእቲ ክጥቀመሎም ይእክቦም ከም ዘሎ ብምግላጽ ሊቃን ፖለቲካ ኦሮሞ ተቃውሞኦም ይገልጸሎም። ኢትዮጵያ ዓለም ለኸ ሚድያ አጊዳ። ኢትዮጵያ ዓለም ለኻዊ ማዕከን ዜና ሮይተርስ ኣብ ሃገራ ከይጽብጽብ ከም ዝኣገደት ተገሊጾም። መንግስቲ ኢትዮጵያ ክሳብ ሕጂ ቁሉዕ መግለጺ ዋላ እኳ እንተዘይሃበሉ ማዕከን ዜና ሮይተርስ ዝሓለፈ ሰሙን መንግስቲ ኢትዮጵያ ምስ ዓረብ ኤምሬትስ ብሓባር ኣብ ኩናት ሓድሕድ ሱዳን ዝሳተፍ ዘሎ ወተሃደራዊ ክንፊ መሐመድ ሓምዳን ደጋሎ ዝዕለመሉ ስፍራ ድሕሪ ምቅልዑ እዚ ስጉምቲ ከም ዘስዓቦ ይግለጽ ኣሎ። ብተወሳኺ እቲ ማዕከን ዜና ሓይልታት ፋኖ ኣብ ወተሃደራዊ መደበር ደቡብ ጎንደር ድሕሪ ዘካይድዎ ስርሒት ኣብ ልዕሊ ወተሃደራት ኢትዮጵያ ጉዳት ከም ዘውረዱ ጸብጺቡ ነይሮም። መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ይካየድ ኣብ ዘሎ ጉባኤ ሕብረት ኣፍሪቃ ክጽብጽቡ ናይ ዝመጹ 3 ጋዜጠኛታት ሮይተርስ ፍቓዶም ከም ዝመንጠሎም እውን ተሓቢሩሎም። ኢትዮጵያ ምስ ዓረብ ኤምሬት ብሓባር ኮይና ኣብ ውሽጢ ግዝኣታ ኣብ ክልል ቤንሻንጉል ጉሙዝ ሓደ ምስጢራዊ መሰልጠኒ ማእከል ዳዕሚ ሰሪዕ ከም ዝሃነጸት ሮይተርስ ብምስሊ ኣደጊፉ መቅልዑ ይዝከር። ዝኸበርኩም ሰማዕትና ዕለታዊ ዜናና ነዚ ሰማዕኩም ይመስል ነይሩ። ስለ ዝሰማዕኩምና ካብ ልቢ ነመስግን። ሰላም ወሰናይ።